شطب شقتي ب200,000، حقيقة ولا كده؟ انا هقول كدب لان السؤال غلط. انا عندي شقه وعايز اشطبها، تكلفني كام؟ ده السؤال الاولاني، فانا ابدا ارد عليك باسئله تانية. طب مساحتها قد ايه؟ وهل ده الصافي بتاعها ولا لا؟ ظروفها ايه؟ هل هي طوب؟ هل هي محاره؟ هل هي تشطيب قديم وانت عايز تعيد تشطيبه؟ طب لو تشطيب قديم هل هنعيد تشطيب كل حاجه ولا هنعيد تشطيبات حاجات معينه؟ هي في الدور الكام؟ تخيل الدور بتاع الشقه يفرق في تشوينات وفي حاجات طالعه وفي حاجات نازله وفي ونش وفي قصص كتير، تفاصيل كتير لازم انا اكون عارفها علشان ما غشكش. لان انا ممكن اقول لك انا هعملها لك ب 200,000 بس في الاخر هتاخد تشطيب انت لو شطبت بنفسك هتطلع احسن منه. حضرتك كلمتني وقلت لي والله انا عندي شقه 100 متر وعايز اشطبها ب 200,000، ينفع ولا لا؟ لو انا قلت لك ينفع ابقى انا مهندس حرامي. الموضوع اكيد فيه تفاصيل اكتر، فخلينا نقول لا، السؤال غلط. السؤال ليه تفاصيل عشان نوصل لإجابة صحيحة، بتتم بمعاينة، بنقعد ونتكلم وفي الآخر هديك مقايسة تقديرية قد تقل أو تزيد بناء على اختياراتنا مع بعض. ولكن لو احنا عملنا مواصفة أو مقايسة